السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخوان ديالنا، كيف العادة معكم ديما في الجديد وفي نصائح للطيور ديالكم وجميع أنواع الطيور إن شاء الله. كان هاد الفيديو إن شاء الله مع الخمسة ديال العشية اليوم، ويلا كتاب نحطوه على القناة ديالنا إن شاء الله. الفيديو إن شاء الله كيتكلم الإخوان على المعدنوس أو البقدونس، اللي مهم بزاف للفريخات كيف ما هو مهم الإنسان كذلك. البقدونس الإخوان والمعدنوس يمكن تعطيه لجميع أنواع الطيور والببغاوات، الطيور، جميع أنواع الطيور والحيوانات. هو مهم بزاف في منافع كبيرة بزاف. منافع ديالو خاصة للطيور، كيعاونهم على الجهاز الهضمي وكينظف ليهم الجهاز الهضمي ديالهم، وكيقوي المناعة ديالهم الإخوان، كيصفي الدورة الدموية، كيصفيها مزيان وكينقيها من الشوائب، وكيصفيها من الشوائب الإخوان. كذلك الأصدقاء اللي كيستعملوا الأدوية بزاف، هذا مهم، راه كيصفي كيصفي البيروكياس ديالنا ولا الطيور ديالنا من تأثيرات ديال الدواء وديال بزاف ديال الحوايج. راه يمكن تعطيوه على شكل عصير، يعني مثلا كنشبروا واحد الكميه وكنطحنوها، او لا كنشبروا نعطيوه بهذه الطريقه هذه كيف ما لاحظتوا معنا. هذه معنا ببغاء الكوكاتو، كيف ما معروفه الالبا، اللي الالبا الحجم الكبير. تبارك الله ما شاء الله. دابا نحط لكم فيديوهات ان شاء الله على هاد الالبا هذه. تبارك الله ما شاء الله عليها. كيف ما كتشوفوا معانا يعني حدهم كيولفوه هاد المعدنوس الاخوان وكيوليو ياكلوه الطيور. راه مهم بزاف ورخيص، هو رخيص الاخوان، متواجد عند اي واحد في الدار، واخاصة الاصدقاء اللي كيستعملوا الزريعة ديال نوار الشمس. راه هذا مهم ليهم بزاف. ان شاء الله كنتمنى ان الفيديو يكون عجبكم ونال الاقبال ديالكم، وان تكون استفدتوا شويه من هذه المعلومه هذه، وشكرا.